مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم la vidéo تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد، مستمرة بالروتين من دارنا كيما راكم تشوفوا. اليوم جبت لكم روتين، يعني راني غير القعاد. من بعد رحت لداري، قبل ما نروح لداري قال لي الزوج نروحوا نقضوا شوية. حبيت نشارك معكم مشترياتي الشهرية، اكيد هذا الفيديو راح تستفادوا منه. ماذا بكم حبيباتي الغاليات تشتركوا معي في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يلحقكم كامل الجديد تاعي. كما راكم تشوفوا المندارين ما شاء الله، الله يبارك، وقتها راهي دايرة حاله. تشينا تاني، ربي يدومها نعمه علينا ان شاء الله. المهم حوامل، واش راكم ملاح؟ ان شاء الله تكون صحتكم كامل ملاح بخير. انا ولا غير راني دوكا كان نمونطي الفيديو راني عيانه parce que خرجت ورحت مشيت شوية، صراحة عييت. بصح هذه هي، لازم نعيو شوية روحنا هذا الشهر باش نسلكو بخير ان شاء الله، باش يجينا كل شيء ساهل. هنا كيما راكم تشوفوا رحت لبست هكا بيجاما. شوفوا كي نكون في دارنا واحد نتهلا في روحي، نقعد هكا à l'aise، دراري كاملاتي شو كيما انا. ودائما نقول لي راهم بعاد على ديوركم، نقول لكم حبيباتي ربي ان شاء الله يكون معاكم ان شاء الله. على بالي بلي واعرة واعرة كي تكوني غريبة هكا بعيدة، والله غير واعرة. هنا كيما راكم تشوفوا قهوتي مع الصباح، عصرت شوية تاع تشينه وحطيت هكا المندارين وحده تاع الكاطو. على بالكم باللي السكر راني خايفة يحكمني دوكا هكا مع الاخر، سكر الحمل يعني واعر بزاف، mais ما رانيش ناكل حاجة كبيرة تاع السكر. شوفوا كي ناكل زعما الصباح c'est bon، ما نزيدش ناكل عشية. المهم شوفوا بلا حم بلا والو لازم نحذروا من السكر parce que والله غير عدو بزاف كبير. المهم هنايا كيما راكم تشوفوا كانوا هما يديروا شلاضه، انا ما رادني ما درت والو صراحة، ان شاء الله يسمحوا لي، تما غير ندودر هذا ما كان. حبيت profiter هاد اليومين تاع ال vacances تاع ال week-end، قلت نروح نقعدهم. سامحوا لي على بالي بلي صوتي راهو تعبان parce que vraiment راني عييت، وكي بدات لكمش البارح فيديو قلت والله غير نطلع لكم فيديو اليوم. المهم كيما راكم تشوفوا حبيباتي كنا نغسلوا الشلاضه هنايا كيما راكم تشوفوا، انا كنت غير نصور la vérité الحقيقة. واللي يقولوا لي كيفاش راكي مع الاخر، نقول لكم لا غير راني مع التحفيزات، يعني بالعقل بالعقل. كيما راني مشيت اليوم وغدوه ان شاء الله قلت نروح نمشي هكا في الطريق هكا، احنا عندنا هنا وين نمشو في داري، قلت نروح نمشي هكا باش شغل نسلكها. عبالكم راني حابة نفتح ونسلكها la vérité ونزيد ولاده طبيعية وخلاص تهنيه، ما كاش كيما الحاجة طبيعية تاني. هنا كيما راكم تشوفوا كانت اختي دارت الفارينه وكانت دارت باش يدير سردين. المهم كانت نقاتو كامل ودارت له الدرسه كما تعرفوا، هاكا تشوفوا هنايا قدامكم كلش نقاتو كامل، دارت له الدرسه وراحت تسقمو كما راكم تشوفوا. ومن بعدك حطينا الفطور، مور ما فطرنا هنا زادت حريره، ومور ما فطرنا directement عيطت له راجل قلت له روح تديني، وكنت ما قضيتش القضيان. شوفوا اغتنمت مادام خرجت قلت له غير نخرج la vérité. قلت له نروح نقضي شوية للدار، وعندي ثاني شريت واحد المشتريات هكا ان شاء الله راح نشاركهم معكم غدوه. المشتريات هكا شوية المشتريات رمضان، ما نكذبش عليكم شريت شوية مشتريات، شوية ماشي بزاف parce que مازال ما دخلت السلعة vraiment تاع رمضان. هنا شوفوا الحوت كيفاش جا، شهيتكم في الجنة. بزاف اللي يقولوا لي الحمل جانا واعر ولا الشهر التاسع جانا واعر. نقول لك شوفي حبيبتي، الشهر التاسع لازم الوحدة فينا تنشط روحها، تمشي، توقف، تنشطي روحك حبيبتي باش تواسي، باش تسلكي هكاك تهناي تتفتحي، parce que كي تمشي بزاف تريحي. شوفوا ولا غير انا راني هاد النهارات راني نمشي وراني مركزه غير على المشية، راني ناكل bien parce que نخاف l'anémie تحبط لي هكاك على الطابله. ça dépend ما شوفوا ماهيش باينة اصلا est-ce que césarienne ولا طبيعي. المهم قلت لازم شغل نواسي روحي، نتعب شوية روحي هكا باش تجوز لي هكا على خير. تمتم خلاص ولا غير عييت، عبالكم واش 9 شهور تزيدي تكملي فوقهم تعيا الوحدة. المهم كيما راكم تشوفوا جيت نشارك معاكم القضيان. بالنسبة للقضيان انا كيما تعرفوني. انا القضياني نفوت نشري الضروريات اي الاساسيات. اول حاجة نسبق فيها هي الاساسيات. الاساسيات وشنو هما باينين: المقارون، العدس، اللوبيا، الاشياء اللي ناكلوهم كل يوم، الاشياء اللي نستعملوهم، السكر، الزيت، الفرينة، هادو هما الاساسيات. من بعد اللي يقعد لي من التقسيم تاع الشهرية تاعي راح نروح للكماليات، و sinon نشري الكماليات من الاسبوع، فهمتوني؟ كيما هنايا شريت زوج ثلاثة مقارون parce que ولادي ياكلو، شريت اللوبيا، شريت العدس الاحمر كيلو كيلو، شريت الكرانطيطا، شريت صانيبون بغيلاكس، شريت تاني البركوكس، شريت طعام، زوج تاع طعام، parce que طعام ندير انايا تقريبا كل جمعه ندير طعام، تسمى نص نص نص، هذاك هو قسط الاخر. المقارون تاني شريت البركة وشريت سيم، هذا برك اللي شريته البركه. تاني شريت ديول كيما راكم تشوفوا، الاشياء اللي نستعملهم واللي نطيبهم في شهري. طعام تاني شريت واحد ماما واحد البركه، هادو هما اللي نستعملهم، صراحة يعجبوني ويجي طعام مليح. طعام انا ما نشريش فيه سيم، ما نكذبش عليكم، parce que نحب طعام كي نديرو يجي الله الله. هنا كيما راكم تشوفوا شريت هادو les lavettes، ماشي les lavettes، les éponges، هادو يرغونو، نحب نديرهم في الرغوه باش يرغونو. bien sûr بالكوكس، تليتلي، فداوش، هادو تاني شريت كامل وحده وحده. bien sûr كيلو روز تاني. شوفوا ما نشري بالميزان، mais هاد المرة ما لقيتش شغل بالميزان، شريت ال cacheté، كلش cacheté. السكر تاني شريت 2 كيلو وثلاثة طوماطيش. على بالكم بلي انا نستعمل ثلاثة طوماطيش في الشهر، des fois هكا يقعد لي منها وحده، parce que نستعمل المرقه البيضاء اللي يقولوا لي شويه، وما نستعملش بزاف طوماطيش، ما نحبهاش بزاف. شريت تاني la mayonnaise، شريت وحده تاع الزبده، وشريت تاني هاد الياغورت. شوفوا انا الياغورت نشريه من الاسبوع، فهمتوني؟ شريت وحده هكا، شريت هكا وحده تاع الفرماج، زوج هكا، وحده تاع هادو تاع المثلثات، ووحده complet قلت ندير بيها البوراك. و شريت هادو زوج تاع الطون. صراحة هذا الطون كان ماشي مليح وندمت اللي شريته. وهذا الاخر راجلي اللي يحب الكومونبر، انا ما عندي حاجة فيه. شريت تاني الرشته، قلت نلقاها هكا في فريجيدار. قلت لكم انا هاد العفايس تاع الصغار كيما الفورماج وكامل راني نشري تسمى من الاسبوع عادي من الحانوت. بصح القضيان يا بالك يبين لك دراهمك، ماشي كيما تقعدي رايحة جاية للحانوت تصرفيهم. bien sûr المسمن انا كل شهر نشري وحده هكا تاع المسمن، غير ما لقيتش كي نروح لل supérette، parce que يعاونني. des fois نكون معزازه، نكون عيانه، هكا نجبدو نسخنو تمتم يطيب. شريت غسول تاع اليدين، وشريت تاني سباغيتي كيما شفتو، قلت لكم زوج، راني شاريه déjà واحد. القهوة تاني، الملح، غير الحاجة الضرورية والأساسية. ثاني كيما راكم تشوفوا البالي كان خاصني بالي. هامليك هادو باينين. المهم حبيباتي، واش نقول لكم؟ اهم حاجة انك تسبقي في الضروريات. شريت papier hygiénique. من بعد الثانويات سهله. انا contre هادوك اللي يروحوا يدقدقوا دراهم ويشرو الكماليات. هذا normalement سقام لي كامل 800,000 ولا 750,000، ça dépend هكا normalement. صراحة كي راني نمونطي لكم راني عيانه، la vérité، c'est pour ça هكا هكذا راني. المهم قلت لكم مجموع وحده تروح تشري، دراهمك صرفيهم على الاساسيات، الاساسيات اللي يقعدوا لك في الدار ويشدوا لك. ما تروحيش تشري منه ومن هذوك السقايط، من بعد تلقاي روحك ما شريتي والو. شريت وحده تاع اللايف هذا الكبير تاني الايزيز، وشريت وحده لايف تاع الماعن، تاع الحوايج قصدي. شريت هكا طرشونه، قلت نسحقها نلقاها تاني. وشريت تاني الكيلو تاع 5 كيلو تاع الفارينة. دقيق مامو عندي ما شريتش. وزدت وحده déodorant تاني هكا معايا في طريقي. المهم حبيباتي، هذا هو قضياني لهذا الشهر، ان شاء الله يكون عجبكم. ماذا بيا تعطيني رايكم، قولوا لي النقائص اللي راني خاصنا، parce que عفايس اخرى كيما جافيل ولا راهم عندي في الدار، mais نتمنى نسمع رايكم. هنا لحقنا نهاية la vidéo، ان شاء الله تكون عجبتكم ولقات استحسانكم. ماذا بيا غير نقول لكم بقاو على خير.